والله انا عندي توا 5 سنين عايش في الجزائر انا وال famille نتاعي، ما شفنا كان كل خير. معناها انا لهنا البلاد ما شاء الله، sincèrement معناها الحكومة لهنا كبلاد لاهين بالشعب نتاعهم مليح. معناها انا نقول لك معناها أنا الحاجات تلقاش في بلدان اخرين. لهنا عندهم مثلا في الجزائر الصحة مجانيه، التعليم مجاني، فهمتني؟ اللي حاجة مش موجودة في حتى بلاد. لهنا زاد الدولة اللي حاجة peut-être مش موجودة حتى في الدول الاوروبية، الدولة تعطي السكن مجانا للشعب نتاعها، اللي هي مش متواجدة حتى في الدول الاوروبية مش موجود. ما حتى الحاكم لهنا يتعامل باحترام مع العباد، ما ريناش حتى شيء. الحق sincèrement بلاد منظمة والحمد لله. شوف خويا، انا نتصور اللي قال الكلام هذا على الجزائر حاسد الجزائر من الاخر. خويا انا نقول لك انا sincèrement، والله العظيم حاسدين الجزائر في النعمة اللي هي فيها، والله sincèrement، خاطر المشاكل اللي عندهم هم مش موجودة في الجزائر لنا، فهمتني؟ donc ما وهذه سياسة عالميه، معناها تنجم تنتظر منهم كل شيء. معناها نجم يقولوا اي كلام على الجزائر لغاية في نفس يعقوب اللي نحن ما نعرفوهاش، والله اعلم، فهمتني؟ وان شاء الله ربي يخلي يجيب الخير للناس كل. هذا هو. شوف الامن لهنا، الامن كامن معناها تقدر تخرج لهنا تدور في عقاب الليل ولا باس. انا نخرج انا وال famille نتاعي ندور حتى يعني نص الليل، الساعة 1 نتاع الليل، ما شاء الله ما الامن موجود في كل بلايص، d'accord؟ يعني ما ريش اكثر من هكا، معناها هذه ما ثم حد يخاف لهنا.